الشخير وقت النوم. ده بيحصل لما تكون انت نايم ويحصل انسداد جزئي في مجرى التنفس. ليه اسباب ممكن تكون حساسيه في الانف او اللحميه او تضخم في اللوز، او ممكن اسباب تانية زي تشوهات في الاسنان او في الفكين. الشخير ده ممكن يسبب لك اعراض في الليل واعراض في النهار. الاعراض اللي في الليل ممكن تكون تسبب لك ارق، اختناق بالليل، الم في الصدر، جفاف في الفم. اما بالنهار بقى بيجي لك بقى صداع وصعوبه في التركيز وتحس انك منعوز. علاجه بقى لو حاجه من الاسباب اللي احنا قلناها زي اللوز او اللحميه فبيكون تدخل جراحي. اما العادي بقى فانك انت مثلا تغير وضعيه نومك، انك انت مثلا تنام على الشق الايمن زي ودي من سنه الرسول صلى الله عليه وسلم، وانك تقلل وزن وتمارس رياضه وتبتعد عن التدخين. اما بقى لو حالتك صعبه والصوت عالي ومفيش حاجه نافعه معاك من دول، في جهاز فموي بيثبت وضعيه اللسان ووضعيه الحلق عشان يضمن ان ما يحصلش انسداد لمجرى التنفس.